ازما Transportation من ازمور، كاينه في امريكا، شركة مغربية في امريكا. هذا هو الحاج الازمة، هذا هو اللي حاكمها هنا في امريكا، بنسلفانيا كلها ديالو. دابا راه كيورينا من يلاه جا الميريكان. الحاج الازمة، تبارك الله عليه، على سيدي الحاج. التجربة ديالك، تبارك الله سيدي. قولي لنا الحاج على التجربة ديالك، تبارك الله، كيفاش كانت البداية ديالك باش تشجع علينا الناس المغاربة؟ البداية ديالك كيف بديتي مع راجل. قولي بداية. كانت محمسه في الاول. اييه، محمسه. من بعد والله ولات فوله. خدم عندك عبد الوهاب، سيدي الحاج، سيدي الحاج خدم لينا هذا الصبي هذا. شو الخلصة الاولى اللي دوزت عندي جده الخوادري، شو السيمانة ديالها راه شدها الحاج. ها الطواله كلها ديالو، ها شتي هاد التراكات هادي، الحاج راه بدا هي بهادي. ها انتم تبارك الله، ها واحد، ها جوج، ها ثلاثة، تبارك الله ما شاء الله. الله يزيدك اسيدي الحاج، الله يزيدك.